السلام عليكم، شلون الشباب؟ اليوم عندنا حل مشكلة لعبة Call of Duty، الاتصال مال الانترنت. بس خلينا نشوف شنو اللي راح يطلع لي. خلينا ننتظر شوية. طبعا حلها كلش بسيط وما راح تاخذ من عندك ثواني، يعني حتى دقائق هواي، مجرد ثواني معدودة وراح تنحل عندك هاي المشكلة بأبسط طريقة. أنا دورت هواي باليوتيوب العربي، الأجنبي، يعني كلها تقول لك شغل VPN، وال VPN نفس ما تشوفون فشل تهيئة التنزيل، تأكد من أن جهازك متصل بالشبكة، إذا تدوس أجل يطلعك من اللعبة. فالحل مالتها بسيط، ندخل على إعدادات مال الجهاز، نكتب هنا بالبحث DNS، نطاق DNS الخاص، ننزل شوي اللي جوا، عندنا هذا نطاق DNS الخاص. اني مخلي هذا ال DNS اللي مأشر لكم عليه، انت يجوز تلقاه غير مفعل او تلقائي. هذا ال DNS اللي مخليه اني اللي هو مال اعلانات، اذا تدخل مواقع او تتصفح مواقع بال Google Chrome ما يطلع لك اعلانات، فهذا DNS مال اعلانات تقدرون تاخذونه. عندنا هذا ال DNS نهايته proxy، نسوي له حفظ. حفظ عندنا هذا، انحفظ عندنا. هسه ندخل عليه، موجود. نطلع ندخل للعبة ونشوفها إذا انحلت المشكلة أو لا. نعم، طبعا قام يحمل. المشكلة عندنا انحلت بدون، يعني لا تحتاج VPN ولا هاي الأمور. وراها شنو تسوي؟ هسه اللعبة عندنا انفتحت هنا، تجي تدخل على ال DNS، تعوفه بس تخليه تلقائي، يعني ما تحذفه، تخليه تلقائي، تجي ترست اللعبة، تفتحها مرة ثانية. خلينا ننتظر شوية. بس أنا شوية عندي نت ضعيف. نفس ما تشوفون اللعبة شغالة وما بيها أي مشكلة، وبعد خلاص ما تواجهك هاي المشكلة ما دام انت طبقت هاي الطريقة. وإذا عندكم أي مشكلة ثانية بأي لعبة كتبوا لي إياها بالتعليقات. السلام عليكم.